مرحبا ورداتي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب كلكم تكونون بخير. فيديو اليوم قررنا انه نطلع، كان الجو كلش حلو. طبعا هذا الفيديو صورته الجمعة، فحضرنا على السريع اغراضنا وطلعنا وصورت لكم كل شي، فاعتبروا نفسكم طالعين وياي واستمتعوا بكل لحظة بالفيديو. okay، بس قبل لا نبلش بالفيديو، قناة يوميات جاردينيا كلش حلوة بنات وتتعب عليها بالتصوير، بس المشكلة انه اليوتيوب ما يطلع فيديوهاتها على العام، فراح اترك لكم رابط هذا الفيديو بصندوق الوصف. كلش حلو، راح يسوي لكم تحفيز انه تشتغلون. سويت هواي اشياء حلوة بهذا الروتين، فبعد ما تكملون هذا الفيديو اضغطوا على الرابط اللي بالوصف وشوفوه واكتبوا لها تعليق حلو حتى نشجعها تستمر. وكل الأشياء راح ألمها بهاي الجنطة. جهزنا الجنطة وهسه نروح نجهز نفسنا. لبست هذا، ان شاء الله الفيديو اللي ورا هذا راح تشوفونه راح يكون مشتريات، وايضا ويا تنورة سودا شال اسود و high neck ابيض، وهاي الاكسسوارات، هاي القلادة كلش حابة اخذتها من البازار. ما لحقت اصبغ فصبغت بالسيارة، وهذا الصبغ راح اكمل اظافيري. أصعب شيء واحد يصبغ بالسيارة. أوه يدمر. نصبغ ايدي الثانية. أصعب شيء إنه الواحد يصبغ بالسيارة. أنا راح أشيل الفراش و جيب بطل مي هم وأنا أشيله. شلون تواصل ويا الناس؟ شلون تقول لهم تعال؟ عرفهم؟ شلون تقول واحد تعال؟ صحيح؟ ترى تعال. شلوني؟ محترفة ومو محترفة؟ سوي يا قلب مجهود. نقابل قدام. على رغم الجو المشحون تبعا للظرف المرهون، مطرح ما عيونك بحلم شوفك وبكره بيخلص. بدل الشمس، وعلى أرض الوطن المحروس رح نتلاقى يوما ما. ستشرق الشمس غدا ويولد الحب الجديد. حبيبة الصبية عبد الله الفايز. طير ما يعلب زود جناحه، والطير ما يعلب زود جناحه، والطير ما يعلب زود جناح. رحوم. والطير ما يعلب. على قدر أهل العزم تأتي العزائم، ويأتي على قدر الكرام المكارم. الله. وأنا آكل ما أنطي أشعار، اعذروني. بس واحد. شو احكي لك، تغيرت وتخيل الانجاز، ذكروك يمي وقمت حسيت باشمئزاز. الله. نسم علينا الهوى. هذا الماس ماما هاج، مو؟ لا نتفرق يوم وبعدنا كده كم يوم. جيب لي وردة من ناس عليك. هاي شنو الدودة؟ هاي دودة غريبة. عاد شوف هالكائن غريب. نطلبها خرجها. هنا رحم راح يتعلم سياقة لأول مرة. بس تدريجي. لا تدمر السيارة. ما قاعد ما قاعد. عدت على خير رحم، عدت على خير. بعد بعد ما بدت، عدت على خير. لا والله صار لي ساعة يسوق ما بدت. لا وانا عبالي كملنا. شنو احساسك وانت اول مرة تسوق؟ مثلك على الرياض.